نلتقي وياكم مع الشاعر عبود البهادلي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك تاج راسي؟ الحمد لله. انت حضرتك وين تسكن، ببغداد لو بغداد. بالشعلة؟ بالشعلة. بالشعلة؟ نعم. زين، شو اسمها انفجارات يومكم يقولون وهاي؟ هواي. هواي. سنة. سنة والشيعة؟ قليل. زين، جعفرية لو صبية؟ جعفرية. جعفرية؟ ايه. ليش ايش بيهم الجعفرية؟ ساقطين ولاد الساقطين. والصبية؟ اوادم. اوادم. ايه. هسه احنا اليوم عوفنا من هذول، نريدك تغنين له. صار. يلا ابدأ. بقينا يا بقينا بكل عشقنا ما نقلنا، وحكي الوادم الوادي، وحكي الوادي ما نقلنا، والوقت من امتحنا ما نقلنا، واخذنا بكل درس اخلاق نية. تك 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 لا تك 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 تك. علينا العشق راح ومشى، ما بقى يوم الصبر والصبر مات ومشى. شنو هالدودة؟ اسمونه يعني قدام على الفيسبوك. انا علينا الكبر والحيل راح الحيل والصبر راح الصبر، ما بقى بين العشق والعشق مات ومشى. ايه. لا نبقى ليل بهدى والليل أظلم علينا، الليل مات بعشق والعشق مات ومشى. من كلمات الشاعر عبد الهادي البهادلي، ألحان إبراهيم البهادلي، ومن المنتج علي البهادلي.